التاريخ وين كان الازدياد تاعك؟ 16/5/1952 قسنطينة. اسم الوالدين؟ محمد، فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء. مزوج؟ Non. العنوان تاعك؟ 5 شارع إيدوش مراد. راك خدام؟ خدام taxieur. Taxieur. نهار 3 وين كنت؟ نهار 3. انا عمي. Centre ville. Centre ville. ما جاتكش يعني كورسة جهة طريق السمارة non؟ Non، انا نخدم باب الواد، سيلوك باب الواد. السمارة ما رحتهاش؟ لا ما رحتش. يا اخي على بالك عليها راك هنا؟ على بالي على واش جابوني، على l'accident. انا عمي. الطفلة وين حطيتها؟ يا ولدي نعل الشيطان. الطفلة وين حطيتها؟ يعني خاطيني نعل الشيطان. الطفلة وين حطيتها؟ وبالك تقول لنا وين درت الطفلة؟ ما راهي محروقة، باباها محروق. انطق، وين درت الطفلة؟ خويا فؤاد كون رزين، خلي التحقيق ياخذ مجراه، تعيا الحقيقة وتبان. راني خاطي يا عباد الله، راني خاطي، راكم غلطين. راك متهم حتى تثبت براءتك، وصدقني إذا كنت بريء راح تخرج. السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام. فؤاد انطق، كاش جديد؟ جمال شوف رانا حكمناه، تشجع وشجع صالحة. فؤاد خويا لقيتو نجاة؟ صالحة رانا حكمنا اللي دم نجاة. حكمتوه؟ راه قر قالكم وراهي بنتي. اصبري صالحة اختي اصبري. فؤاد وليدي ما تقوليش.